بتاعهم. شيل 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 يا طويل العمر شيل. Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo, allora sei uno stronzo. يا عم خلاص يا عم، ايه الصداع ده؟ ماشي كده وسع بس انا في الباب، انا اروح اشوف شغلي بلا لعب العيال ده. ايوه مين؟ عايزين نشوف شغلنا يا ريت. يلا بينا. انا بتمنى كده يا ريت. الصوت ده يا عم يا علي يا عم، هو فين؟ في ايه والله؟ اكتب بقى كده اي حاجه وشوف الشخصيه بتاعتك هتقولها بطريقه عامله ازاي. انت بتدغدغ الكيبورد. المنظر اللي انا شفته ده، انزل تعالى استخبى. يا نهار، انت جايب لي ايه يا باشا؟ انا بحسبه قتلك والله. انا كنت عماله اكتب، كنت عماله انده. انا ما كنت سامع. هو وراكي. طب اسكت، هو بيسمع، هو بيجي على الصوت. بس يا ابني هو حصل له جليتش يا عيني. ده حصل له جليتش. ايه ده؟ انا بعتذر لك خالص، يعني خالص اعتذاراتي ليك يا استاذ. ده مات. هو مين ده؟ مين الكائن ده؟ لا ده راجل دماغه كبير. ايه ده؟ ايه ده جه تاني. راجل دماغه كبيره ايه؟ شخصنا معانا ليه؟ شخصنا معانا يا عم. خلاص انت دماغك صغيره. ما الحاجات دي ما تطلعش من حد دماغه كبيره الصراحه، يعني دماغه كبيره شكلا بس. بيفلكس علينا بسنان، مركب طقم اسنان جديد بقى وهيجي بقى يقرفنا بيه. منها يا نهار ابيض يا منها يا اجري. يا نهار ازرق، ده كسر البتاع ده. ده العربيه ماشي. ايه انت شفت هو جاب العربيه هنا؟ هو اللي جاب العربيه هنا. نجيبه ويرجعها تاني. والله هو اللي جابها. ندهله ويرجعها تاني بقى. دخلها الباب عليا، ده انا اكن ابويا. وايه اللي بيحصل لي ده يا اسطى؟ ايه هو ايه ده فعلا؟ تبطل السحر اللي بتعمله ده بقى. ايه ده يا نهار ابيض. ايه ده؟ لا بقى مش ده تاني بقى، مش كل. واجري وراه. انا بموت. يا ابني ايه ده؟ تعالى شيل معايا دي. كان اللي بيرجع عليا ده انا رهيب. شيل. طب لما تخف بقى تعالى شيل بتاع دي معايا. طيب فين بتاع 600؟ يا ابني اوعى يا ابني يا نهار ابيض.
ايه يا جدعان اللي بيحصل؟ اجري يا مان اجري. يا جدعان يا لهوي يا لهوي. يا ابن الجزم. تعالى. اوعى تيجي اوعى تيجي اوعى تيجي اوعى تيجي. ايه يا اسطى يا اسطى. مين اللي مات؟ محدش مات محدش مات. اوعى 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 اوعى. طب ايه؟ وبعدين يعني يا نهار ازرق. انت شايف ان دي حركات ناس عاقله؟ لا. قشطة. اشتري اي حديد للبيع. نزل يا اي حبيبي البيع. اوبا. انت كسرت ايه؟ حاجه ب 2000 جنيه. بقت ب 800 جنيه لا حول ولا قوة الا بالله. طبيعي الوحوش تيجي يعني تقطمنا من اللي احنا عاملين نعمله في الشقة ده. فيهم خلاص هما كسروا الحاجات بتاعتنا. انا هكسرهم. كسروا الحاجات بتاعتنا. خلاص انا هموته. تعالى يا ابني. خلاص احنا كان معانا حاجات هنا ب1000 بقت ب500. يا ولاد الكلب. كنت 8000. نهار ازرق. اجري يا عم اجري يا عم. انت بتزقني ليه؟ اجري. في ايه؟ هو انت مش شايف؟ لا طب خلاص مفيش حاجة. روح مفيش حاجة. يما. ده اللي انا بقوله يابا. بس ده يابا وخالي وجد وكل العيلة يعني. مفيش. هو ده ايه ده؟ ايوه يا جدعان نضفوا شقتكم بقى يا جدعان بقى. ما طبيعي يكون مليانة فريق. تمام هو راح يراستر النت وهيجي. فانا هاخد الحاجات دي وادخلها بقى لما يجي. تمام عملتها. انا امشي بقى او استناه مش عارفه ايه ده. لا انا اخش جوه احسن. كويس انا دخلتهم بدري. الحاجات دي الصغيره دي يا جماعه لو مش عارفين بتموت او بتكسر البضاعه بتاعتنا. هو ايه ده يا جماعه ده؟ هو ايه ده؟ هو مش احنا المفروض خلصنا بتاع؟ مش عايز توصل ليه؟ الو يعني الو ما مش عايزه تمشي يا جدعان. ما تقولوش ان انا هموت. ما تقولوش ان انا هموت على كده. لا اللعبه مهنجه. اللعبه مش مستوعبه اللي بيحصل ومهنجه. طب اعمل ايه يا عم ابعدوا عني يا جدعان بقى. ابعدوا عني. بس انا موت. هو واقف هنا ولا اي حاجه يعني. ومين اللي قلبه كده؟ مش مصدقه ان احنا كنا خلاص على وشك ان احنا نكسب. وان مش فاهمه انا ايه بيت الرعب اللي انا بقيت فيه لوحدي فجاه ده. ايه ده؟ كان الاول بيبقى مكتوب رقم 1 دلوقتي مكتوب رقم 2. ايه ده في ايه؟ هو في ايه ماله؟ هو ايه فرط الحركه ده؟ بقول لك ايه. الو. فينا في الفازه الكبيره دي. خد الفازه الكبيره دي. والكتاب ب1000 برضه. اكيد كتاب تالتة ثانوي. استنى الكتاب بيطير يا جدعان. انا ما عملتش حاجه.
هي فين؟ ايه دي؟ هي فين الفار؟ فين الايه؟ الفازة فين؟ الفازة كانت جوه على اليمين. ايوه راحت فين بقى هي دلوقتي؟ ما معرفش. ده اختفت. اه.